مشاكل بزاف. دابا ولا صعيبة تعاشري. اللي بغات تطلع تكتب. انا الدريات، هذيك اللي قالت لي: "Mi sueño de saludarte". Tienes la cuenta, la tienes privada, no podía subirte. Si no, te subo. Ponla normal y te subo, por favor, cariño. قال لها هشام: سيري عندها نتفيها وهربي. حمقى الدريات. طلعتها، ما طلعاتش وحده. تيقار مزيان، خصوصا هذا الوقت. حنا شحال هادي كانت فينا النيه، دابا حبيبتي دابا تقدر تصورك ناعسه ناري. السلام عليكم خالتو. عليكم السلام، مرحبا بنتي. مزيانه، كلشي بخير؟ ربي خالتي. يحفظك. بغيت نستشر معاك في واحد الحاجه. مرحبا. الا ياسمين. جات على خاطرك. مرحبا. انا كانت عندي واحد العلاقة زوينة مع الويساتي، وملي جيت لاوروبا المهم لقيت بزاف ديال الهضرة كتقال مورايا، ما خلاونيش نجي لهنا، داروا لي بزاف ديال العراقيل. ما عليناش، المهم دازت دابا شي 4 شهور وانا نكتشف بان واحد لوستي كتقول لراجلي: رد البال، ما تدسرهاش عليك. اختي هذه، سمعي ياسمين، ياسمينه، كنا كنقولوا هاد الهضره، غنقول لك علاش. ولكن خالتي بلاتي غنكمل عي فيك. هذيك راه غنكمل عي. خاصها تتعلم. هضرتي ورجع معاك. واخا خالتي. راه ماشي كنعنيو بان كنكرهو مرت الخو. كتقولي لخوك مثلا، كتكوني عارفاه محلول، ولا كتقولي له وجمع راسك وجمع راسك شويه، يعني غير كتنصحيه ماشي كتحرشيه. ولكن خالتي راه هو جامع راسو، راه ما شاء الله هو كبير عليا ب 20 عام، ماشي زعما. ايوا واحد ما تقوليهاش 20 عام، غيقولوا لك الناس باغا الخارج وطماعه عليها. قالت له اختو جمع راسك. وخالتو رانا هما قالوا لي غادي يطلعوني في غادي زعما يطلعني في العام الاول. انا راه جلست معاه 7 سنين في المغرب. ايوا راه عاد عندك باش طلعت. ياسمين، عندك بعد النظر، كتسناي الخارج، ما غتاخديش والو. واحد. خالتي ما والو خالتي، كنت عندي 16 عام ونص، يعني راه ماشي زعما شي وحده اللي دايرة في بالها الخارج ولا. ما تيقتكش. اي والله اللي عالم. ما تيقتكش. المهم انا ندير لك النقطة اللي ما تيقتكش، غتاخدي راجل عنده فايتك ب 20 عام وما باغاش الخارج، ما تيقتكش. كلشي كاتب لك ما يمكنش. عليها حيت فايتك ب 20 عام، عليها كتحرش اختو، كتقول له عندك تحل، عندك تبهنن، عندك تاكل فيك، عندك جمع راسك، عندك تقضي غرضها والو وتسمح فيك. خالتي، والو خالتي، والله لا اورو ما كنشوفوش. انا نجيك غير الموضوع اللي لقيت مؤخرا. الله يسمح ليا، ما خصنيش نديرها، ولكن قلبت ليه التليفون، هو ما عرفش، ولقيت تقول لي هذيك راه خاصها تعلق، وهذوك الناس راه ما كيجيوش ويعطيو ولادهم وبناتهم غير لما كانوش طامعين. وانا قسما بالله انا باش يعطيني الفلوس وما كيعطينيش، وسعاك عائلتي، ويعني وكتحرش بي صافي. ولا واحد ال10 ايام صراحة دوز عليا كحلة وفي النفاس ديالي، وكيقول لي خرجي عليا، وانا ما دايرة ليه والو، يعني دازت عليا شوية صعيبه. تا مشيتي عاد ولدتي؟ لا لا لا، مش انا كنت جاية والده من المغرب. وفوقاش قال لك خرجي عليا؟ فاش جيتي لاوروبا؟ فاش جيت لاوروبا ودوزت عامين عاد ولدت بنتي الاخرى. هذا هو عدم التوافق في الزواج. دابا هو علاش كيقول لك خرجي عليا؟ اش كيقول؟ هذه راه صغر مني ب 20 عام، غتمشي والله ما نعذبها. وهو كيعذبك ياسمين وانت كتكرهي. الله يسمح لي، ما بقيتش قادره، ما عرفتش. شنو؟ علاش ما صابرين بقيتيش على قادره؟ قبل وصافي. ما كنتفاهموش لدرجة ان كنكونوا جالسين في الطبلة كنهضروا، كلمة جوج كينوض صداع، صافي كنولي كنسكت، اولا كينوض صداع كبار من هذاك اللي كنا غادي نهضروا عليه. شحال من عام باش طلعك لاوروبا؟ دابا 8 سنين. ما بقيتيش متفاهمه معاه؟ ماشي هو هي المواضيع كما كنتفاهموش، بزاف المواضيع كنهضروا فيهم ولا شي حاجه، صافي كنفضل انني نبقى ساكته وصافي. في المغرب كنتي كتفاهمي معاه؟ وما كانش كنشوفو، يعني كنشوفو شهر في العام، وداك شهر في العام كيدخل ويخرج للدار وصافي، يعني ما كانش بيناتنا. بلاتي عافاك نجاوب وحده وانا معاك. كون بعدو دوك اللوسات كون بخير. لا الحبيبة ديالي، اللي مقود مقود، هذا ما عندوش شخصية وما تايقش في راسو وديما شاك فيها لانه شارف عليها. علاش؟ اللي عنده شخصيه، انا غنجي نهضر مع خويا يقول لي اختي. واش هذه حياتي ولا حياتك؟ ياك انا اللي كنعيشها ودخلي سوق راسك. غيزمتني الراجل هو اللي يزمت. لا الصراحة كيما قلتي بلاتي ما ياسمين عندوش. وخصو تكون عنده شخصية قويه. غتجي مو تقول له وولدي ما تفشاش امي، واش انا با ملي كان كيفشك كنت كنداخل فيك؟ هذه راه مرتي، والرسول عليه الصلاة والسلام والقران كيوصينا على المراة. غيحبسه هو اللي مراوي وكي تاشرف على التزوج، كيتعاطى مع خواتاتو الخبارات مراوي. ايوا ولقيتو كتقول ليه خصها تعلق وخصها هذا وخصها هذا، وقلت لك صافي دوز عليا، يعني وقيته خايبة في النفاس ديالي وبكيت بزاف. اللي فات 40 عام وما ولدش عام ما يولدش، اللي فات الربعينات وما ولدش عام ما يولدش، عنده كي الربح كي الخساره، كي ولدات له المراة كي ما ولداتش له، كي ربى كي ما رباش، ويقدر كاع من اللي يولد يسمح فيهم. ايوا بغيت نتشاور معاك الله يجازيك بخير. مرحبا ياسمينه بنتي. غير هو انا شوية بحاله بعدت راسي شوية بشويه، ماشي جيت وقطعت علاقتي بالويساتي، انما شوية بشوية. لا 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 نقطع مع، شوفي شوفي هذا هو ال défaut اللي كديروا. ولكن ما واجهتهمش كاع. ما نواجههمش ياسمين، ناخذ قرار وما نواجهش، لانك سمعتي بودنك. هو كيقول لي وانت مني واجهتو انا بداك الشيء اللي لقيت، وهو لحد الان ما عرفش الطريقة اللي انا لقيت بها دوك الميساجات. انت شمن طريقه درتي؟ هو داير واحد الكود صعيب شويه، هو على بالو بانني ما عمرني داك الكود غادي نعرفو. الله يسمح ليا، حيت انا شفت يعني داك الصداع كثير وسميتو، قلت نقلب نشوف شنو كاين، ياك ما كيهضر مع شي وحده ولا ما كنتش عارفه شنو، خصوصا يعني وقيت النفاس. صافي ملي لقيت انا هذاك الشيء ما واجهتوش. بلاتي بلاتي. اذا اختي المراة الا فاتت 40 بلا ما تولد، لا المراة تولد واخا تفوت حتى 50. المراة كتكون فيها الامومة، والمراة كتكون عندها واحد العلاقة ما بينها وبين الابن ديالها. الراجل كيكون عنده كيربح كي الخسارة الاغلبية، انا لا اعمم لان التعميم لغة الجهلاء. دابا واش هذا كنهضر انا على le cas ديالها دابا كنهضر عليه، واش عباد الله الراجل فايته ب 20 عام، اول وحده ولد معاها يلاه والده ب3 ايام كيقول لها خرجي عليا، حشومه وعيب وعار. التعميم لغة الجهلاء، وكاينين العكس صحيح، كاين الراجل فاش كيولد على الشرف ولادو هما حياته، والاغلبيه انا كنهضر على le cas ديالها. نتوما le cas ديالها جاكم عادي، انا ما جانيش عادي. راه حتى هو صغير باينة، لا ما صغيرش، فايتها ب 20 عام. كملي يا بنتي، تحية للشاف بورخه، كملي يا بنتي. وتيقول لي انتيا غير كيتهيئ ليك انتيا. قلت لك كي درتي باش خديتي له الكود وهو صعيب. كل مرة كنلوح عيني على رقم، يعني كنحفظ رقم صافي تحفظت. الله يسمح لي، كنطلب الله يسمح لي. كيفاش كل نهار كتحفظي رقم كيحط يدو على الجوج كتحفظيها اليوم كتعقلي فين جات؟ كنقيدها باش ما تنساش ليا. صافي ندير واحد الكود طويل ومدخلو طويل، ومني كنكون حداه انا بعد المرات هو كيحلو بالبصمه، كيحلو يعني بالبصمه، يعني ملي تيكون حدانا ما عمرو ما كيدير الكود. المهم صافي وتيقول لي انت كتهيئ ليك، وكيفاش انت تجبتي هذا الشيء، واش انت كتجسي عليا من التليفون، واش مدخله لي شي application ولا شي حاجة. قلت لها انت قلب، انا ما مدخله لك حتى شي application. Elle est très intelligente. هذه ماشي l'intelligence، هذه التحرميات. راه كاين l'intelligence، كاين الذكاء اللي كنديروه في شي حوايج مهمة، وكاين التحرميات. راه ماشي التحرميات بحال مولا رحمه قلت لها شوفي امي فلانه مطوره، قالت لي لا وهي اللي هذاك ماشي التطوار، هذاك سميتو المسخ. كاين التطوار وكاين المسخ. قلت لها ولكن خالتي كون ما درتش هكا كنا يعني بالنفاس وداك الحال. لا انا ماشي عليك بنتي، انا على هذوك الرجال اللي كيمشيو يجيبوها من المغرب عندها 16 عام على اساس النية وما عارفاش، وانتم راه عارفين كثار من الشارفات. دابا هما عندهم الفكرة غنمشي نجيبها عندها 16 عام من المغرب باقا نيه وغافله ونربيها على يديا، كتجي كتربيه هو واختو امو. انا بالعكس كنبقى نضحك كنقول دابا شوف هو جايبها على اساس ما فاهمه والو، وهي عندها 16 عام كل نهار كتحفظ رقم. نعم محمد شنو؟ الحليب بالبنان، الحليب بالبنان رقم 2، ها نجيب القهوة رقم 5. قالت لك وحده كتباني غا مسيوته. كملي. صافي خالتي، قال لي لا انت كتهيئي بزاف، وشكون اللي مديها فيك، وحتى شي واحد ما حاير فيك، وحتى واحد ما مسوق ليك، وانت غير مبرزطه راسك على والو. انت داكشي اللي لقيتي هذاك الشيء راه ماشي هي غيتهيئ ليك، وقولي لي بالضبط شنو لقيتي، وريني الادله. قلت لها انا ما غاش ديال وحده كنا في واحد الدرب وكتقول لها امها سيري جاب لي عيال الدرب شنو كيقولوا، هاك ما كيدويو فيا. والدريه وانا مطوره وعايقه بها كتلعب الحبل وكتقول اقسم بالله وحاضيانا حنا والجيران واش كندويو على امها. 1 2 3 كتلعب كنت ديما كنت كنلاحظها فيها فين ما نكونوا مجمعين انا وعيال الدرب 1 2 3 والدريه قافزه كتلعب الكورده. اقسم بالله نهار كله هي كدير راسها كتلعب الحبل 1 2 3 والدريه مايلة عندنا. وانا نقول لها واحد النهار ما حشمتيش امك كتصيفطك تصنطي علينا نهار كله 1 2 3 وانت والدريه وجهها مطيور وقافزه وفيها حتى حرامي عندك في بين رامي 1 2 3. انا نقول راه ما كانت كتقول لي سيري تصنطي ياك ما كيدويو فينا، عاد كيتسدوا ليا الودنين اقسم بالله ملي كندير هكا ما كنسمعو. ملي كنحل ودني وكندير هكا ما كنسمع حتى حاجة، وملي ما كنويش نسمع كنسمع، وملي كتصيفطني نتصنط كتقول لي سيري اللي تجمعيك ما كيدويو فينا كنبقى ندير هكا ما كنبقى نسمع حتى حاجة اقسم بالله. كملي يا بنتي ياسمين. صافي قلت لك دابا واش انا عندي زعما كنقول بعض المرات حشومه خصني نهضر، ولكن قلبي الصراحة ما بقاش. شحال ولدتي معاه؟ والده معاه 2 بنيتات. شنو عايشه à part هادشي دابا؟ صافي ولدتو ولادكم زعما تقادت؟ لا الصراحة مهلي فيا ما نكذبش على الله، ولكن باش يعطيني في ايدي لا. هو التهليه الصراحة كيجيب، يعني بعض المرات يجيب ليا شي حاجة ليا كحويجات ولا شي حاجة، يعني كاع ما كنكون يعني عارفاهم، يعني ما عارفاش عليهم. ايوا هانت. ولكن يعطيك في يدك ولا يقول لك زعما هاكي ولا لا، ما كايناش. انا بصراحة يعني متعايشين مع هذا الوضع، ما عندي معاه حتى شي مشكل. ولكن شوفي الا كان راجل، سمعي، الا كان راجل مهلي فيك وكيجيب لك الحاجات واخا ما كتعرفيهمش ومبرعك، بلا ما تجرحي ربي بناتك تحت باهم بنتي. اما الحوار تحاوري معاه. الصراحة ما كنقولش الصراحة نتفرق معاه، ما نقدرش الصراحة. برافو عليك. راه 10 ديال 14 عام ماشي سهلة، ما غاديش نجي وتهون عليا العشرة. برافو عليك. غير كنقول زعما غير علاقتي، يعني تنقول لك يعني بهذيك اختو بالضبط اللي ما انا ما توقعتهاش. قطعي ياسمين قطعي معاهم، قطعي معاهم. ياك انت دابا بعيدة. يعني بغيت نقول يعني مني كتكون كتهضر مع بناتي ولا كتقول لي كتكون وكتقول لي السلام، يعني كنقول لها السلام، يعني كنقول السلام صافي، يعني ما نقدرش نهضر كما كانت ونضحك ونجمع، ما بقيتش نقدر، ما كنقدرش ننافق. يعني السلام السلام، هذاك ماشي نفاق، هذاك الذكاء الاجتماعي. كنلقى لها بس الحمد لله ربي يحفظك الغزالة ديالي، ولكن ما كاينش فوق داكشي. راه كاين خصك تكوني ذكية، كاين الذكاء الاجتماعي، يعني كنبقاو نهضروا مع الناس وكنبقاو نضحكوا معاهم بحال ما كاين والو. au même temps انا طراو ليا بزاف ديال الفلاشات. انا راه جيت نعاود لكم غير نهار اللي دخلت للسوشيال ميديا، غير حيت انا ماشي النوع اللي كنبغي ال buzz، والله كنعاود لكم تتبكيو عليا الحجر. وكدار بي كنتي واقفة، وكيتحارشوا عليك كنتي واقفة. هاد السوشيال ميديا الدريات اكثرية نقول لكم عليه اقسم بالله تصعيب، اقسم بالله. وخصوصا انا غدانيه، وكنت كنقول لكم ما عندي لا عديان لا والو، انا ما عندي كذا. وعرفتي والله شي مرة تجيب الوجبة نهار نبغي نحبس تيك توك ونعاود لكم شنو طرا ليا، تبقاو حالين فمكم. اقسم بالله الدريات كنتفكرها وهادوك، عرفتي راه شي حوايج شي حوايج ما ما حشمت نعطيكم مثال، لان الا قلت مثال كلشي غيعرف راسو. راه بنادم جهل، راه بنادم كيطراو ليا شي حوايج كنبقى مصدومه، كنقول واش كاين ناس بحال هكا؟ الناس عماو على الفلوس. ديري فيديو عاودي لنا، كاين شي حوايج ما كتقدريش تعاوديهم، ولكن غير بغيت نقول لكم كاين غير الماس اللي كيحسكو، كاين غير الماس اللي كيحسكو، وانا ما مولفاش بهداك الشيء. كنبقى نمشي لوطيل كنبكي حتى كنعيا وكنغسل وجهي وكنضحك وكنلعب صعيب السوشيال ميديا، صعيب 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 بزاف، صعيب بزاف. وكتشوفي شي حوايج كتقولي واش هادشي كيطرا ولا وشنو هادشي، واش كيطرا ولا. صعيب صعيب السوشيال ميديا، صعيب بزاف، صعيب صعيب صعيب. انا عشت حياتي كاملة وربيت ليتامى وكلشي، السوشيال ميديا صعيبة صعيبة بزاف، اقسم بالله صعيبة. الدريات صعيبة صعيبة، ديري الخاطر حتى تعياي وتعاملي حتى تعياي، ويبغيو ينتفوك ويبغيو ياكلوك ويبغيو يستغلوك ويبغيو يستعملوك ويبغيو، وتهربي حتى تعياي، يبغيو بالعاني يدخلوك ويبغيو يجروك ويبغيو يعني بزاف بزاف، وخصك تحضري راسك بزاف وتحضي وتحضي وتحضي. نقول لكم غير مثال، نقول لكم مثال الدريات، نقول لكم مثال. انا والبارحين ضحكت معاكم عادي، ياك عادي، خليه مول الذهب. فاش عيطوا ليه المغاربة وقالوا ليه دعيها وداكشي، حيدي مول الذهب. معيطين المول اتاي ماغمير والبارحين مصيفطي لهم اللي ضحكت معاكم وقلت لكم اشهاراتي ما تديوها فيهم، راه كنضحكوا عليكم في الاشهارات. معيطين المول اتاي ماغمير، ها هو الدريات اتاي ماغمير، باش تقولوا كنكذب. ها هو الدريات، انا شاداه باش ندير فيديو، مصيفطين له المقطع ديال كنقول ما تبقاوش ديروا ديو على الاشهارات ديالنا. معيطين له مصيفطين له المقطع ديال انا ملي كنضحك على وجهي شنو كديري لوجهك، وقلت لك وقلت لكم ما تبقاوش ديو على الاشهارات، راه كنضحكوا ما ديوش علينا. صيفطوا داك المقطع، صيفطوه لمول اتاي ماغمير. ما كنتش باغا نهضر في هذا الموضوع، ما عرفتش، اقسم بالله. وانا البارح جاية من مدريد ويلا واصليني الكراطن، يعني حشومه. انا غير ضحكت، شديتو داك صيفطوه لهذا، صيفطوه لصحاب الاشارات اللي كنخدم معاهم، صيفطوا ليهم داك المقطع. حشومه عليكم. يعني وبزاف هادشي، هذا غير مثال عطيتو ليكم، بزاف بزاف بزاف. كنبغيش نبان حداكم بحال هكا، اقسم بالله. يعني بنادم انا ما نقدرش، اقسم بالله. كتعيط ليا شي وحده للاشهار كتقول لي فلانه، كنقول الله يعمر ليها الدار مسكينه، واخا تكون ما كتحملنيش ديك فلانه، كنقول الله يعمر ليها الدار. نهار اللي مشيت لمدريد قلت لهم بلا ما تزيدوا تعيطوا ليا، جيبوا شي وحده اخرى. سمعتوني في الفيديو، قلت لهم جيبوا شي وحده اخرى مسكينه، جيبوا شي وحده من بنياتنا يبانوا، ما تعيطوش لي انا بزاف في مدريد. اقسم بالله ربي شاهد عليا، جاتني الخدمة في مدريد ورفضتها، قلت لهم جيبوا ناس اخرين. اقسم بالله ترفضت الخدمة في مدريد، اقسم بالله ترفضت الخدمة، قلت لهم جيبوا ناس اخرين يخدموا، ماشي غير انا ديما في مدريد. وعيطوا لي لفرنسا جوج، في بوردو في باري، اقسم بالله ما مشيت. كنقول كلشي يخدم وكلشي يدبر على راسو، هي كتشوفي بنادم كيحسدك، ما فهمتش. شادين المقطع ديالي الاشهار مصيفطينو لمول اتاي ماغمير، شوف شنو قالت. جاب الله مولاتي ماغمير مسكين راجل بعقلو. تحية الكريمة من هذا المنبر. يعني ما وليت حشمت انا ملي قال لي راه واحد المقطع راه شدوه صيفطوه ليا، كتقولي لي ما تيقوش بصحاب الاشهارات. قلت له لا، كنا كنضحكوا على وجهي انايا، كنا كنضحكوا على وجهي. قالت لي شنو كديري لوجهك، وبدينا كنضحكوا وبدينا يعني تصوروا، يعني كتضحكي غير كتضحكي مع بنياتك. ضحكت مع بنياتي، ها ضحكنا مع بنياتي، ها ضحكت معاكم. شدوا ديك اللقطة طق طق، ما يعني على بنادم على والو، ما غتحسديني. ما عمري وربي شاف عليا ما حسيت شي وحده، اقسم بالله. وكيبغيو يديروا لي الحسد مع الناس، كنقول لهم لا اختي الله يرزق الجميع. كيعياو ما يبغيو يديروا لي الغيرة مع بنات تيك توك، كنقول لهم لا اختي الله يرزق الجميع، كل كيعطيها ربي رزقها، ولو هي ما غيحيدوا لا ربي ما غيعطيش ليا، ما مكتبش ليا الله. ولكن ما كتبقاي مصدومة. كيجيب كي كي كتجيب كتجي لواحد ال domaine درويشه وداخله سوق راسك، باغا تخدمي غير على وليداتك وعلى راسك، ما كيخليوكش. يعني انا ممكن نهضر على داك الحقد والحسد يعني حشومه وعيب وعار الله، حشومه. هيام اجي. هيام قلتي لي طلعيني؟ لا. قلت لك. ربي ما تبكيش. لا لا، انا دغيا كنضحك، دابا تلقايني كنضحك. انا دغيا اي كنشوف انا انا ما ولفتش، ما نكذبش عليك، ما ولفتش هذا الحقد وهذا التحرميات، ما ولفتهمش. اللي بغات تطلع تكتب انا الدريات نساو عليا. خالتي ما تبقايش تقولي اي حاجة، كتشوفي بنادم حاضيك. ما انا والله ما كنحضي شي واحد، اقسم بالله. الله يرزق الجميع وكل شي يكون عنده شي ما يحضيش. كنتصدم انا كيفاش مقطع غتشديه. وشحال هادي دويت غير مع المرط العسكري، قالت لي راجلي كيجيب لي الكادويات وكرميهم علو، قلت ليها ما يغروكش دوك صحاب السوشيال ميديا وراه الذهب راه داكشي هذا. مشاو وعيطوا على مول الذهب قالوا لي عافاك دعيها يعني بنادم باغي لك الحبس، باغي لك الموت، باغي لك الحبس، باغي لك الدعوة. الله انا والله ما كنحسد شي واحد، اقسم بالله ما كنحسد شي واحد، ما عمري حسدت شي واحد في حياتي. هذاك الشيء اللي عندي كيسطيني، هذاك الشيء اللي محطوط حدايا كيحمقني، داك الشيء اللي عندي انا كيحمقني. ما عمري شفت شي حاجة عند شي واحد، حيت انا قطع ياسين ملي كنت صغيرة، ما عمري شفت شي حاجة عند شي واحد وقلت بغيتها، لا ما عمري في حياتي ما قلت شي حاجة عند شي واحد وقلت هو عنده وانا ما عنديش. لا انا قطع ياسين ملي كنت صغيرة، كي عندي كي ما عنديش، كبره ما على باليش. المتفائله خالتي، انا الحبيبة ديالي، واشك مبروكه علينا وعليك الحبيبة ديالي، مرحبا. كنطلبك حتى واحد الطلب عافاك على خاطرك. دابا راه شافتني كنبكي بغات تستغلني. لا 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 حاشا خالتي. شوفي يا واخا كنبكي عاقلة على راسي اش كاين. لا بغيتك تحيدي ليا ال bloc. انا الدريه تنقول لكم واحد الهضرة، انا راه واخا تشوفيني دابا كنبكي، راه دابا تلقايني كنصور لك الحوت وكنضحك. انا دغيا كنفوت البكا غير فاش كتجيني التحجريجه ولا اش كيقول. كتجيني التحجريجه ديال البكا راه انا بكيت، ولكن انا دغيا كنضحك اقسم بالله. انا هي ايك بنتي راه كتسطع عليك خالتي الدريسيه. هاي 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 يلا سيري خالتي هاي هاي بنتي كتسطع لك. والله انا دغيا الدريات كنديرو احنا غير كنتصدم في هذا الحسد والغيرة، كنبقى مصدومة، كنقول زعما ما يعني ما بنادم كيعمرو عليك بنادم على والو. ما حيدي ليها bloc، غنحيدو ليها. اللي بغات تطلع مرحبا الدريات. اوف، استغفر الله العظيم. انا ديما دغيا كنضحك ودغيا كنبكي. بحالي تا انا دغيا، انا الدريات اقسم بالله دغيا كنضحك دغيا كنبكي. ماشي من النوع اللي نبقى نبكي لك النهار كامل، non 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 non. نقدر نبكي دابا واحد 5 دقائق، ودابا فاش غادي نسالي، ما نكذبش عليك، غادي نصب الماكلة وكنمشي كنصلي الصلاة ديالي ونكب عليا ميها ونولي وحده جديده. وشاريه واحد الصباغه ديال الشعر غنديرها. انا كنحيد القنطه الدريات. مشيت لقيت فيا هنا واحد شوية الشيب، واحد شوية الشيب هنا، ولا ما نعرف، غير تخيل ليا. المهم ايوا غدا ما كنرضاش انا بدنيا بوطازوط، خاصها انا تشوفني à la hauteur. واخا دايرة انا الحجاب كيبان لي واحد شوية الشعر، ما ربما تجي عندي l'hôtel ولا نمشي عندها تشوفني زعما مقاده. قلت نصبغ شعري باش نمشي لباري. خالتي معايا اش غتسدي اليوم؟ ça dépend. السلام عليكم ان. السلام عليكم. مرحبا. خالتي، مبروك عواشرك. علينا وعليك. صراحة أنا صيفط لك، مهم كنت كنعرف واحد الولد في غير من التليفون. كنت كنقري اونلاين اللغات، كنقري l'anglais والفرنسي وهذا، وطلع عندي. اشهار. المهم اش نقول لك، منين جيت لاسبانيا، جيت في 2022. اشهار زعما هو رانا طلع عندي كنقري في l'anglais زعما رانا 2023. اشهار زعما رانا كنقري l'anglais وفرنسي. لا لا، ما بقيتش، لا لا، دابا خدامه، ما عنديش الوقت، لا لا، ما عنديش الوقت دابا. كنضحك مع بنياتي. واه، تبارك الله عليك. أييه. لا، دابا حبست، والله الا تيصيفطوا لي الناس وحابسه حيت خدامه. واه. دابا. كملي، راه ضحكت معاك. المهم طلع عندي هذاك الولد في 2023. المهم بقينا كنهضروا غير في التليفون، غير في التليفون زعما باحترام وداك الشيء. ملي دخلت للمغرب، انا شديت الاوراق قبل منه، هو دابا en trámite، شديت الاوراق قبل منه، دخلت للمغرب، صيفط والديه، مع العلم تشوفنا غير في التصاور، صيفط والديه جاو عندنا. واش هو في المغرب؟ آه. لا، هو كاين في اسبانيا. وانتي؟ حتى انا في اسبانيا. ايه، صيفط ولكن هو والديه. en trámite دابا، دافع الوراق ولكن باقي ما جاوبوش. المهم كيتسنى، قال لك باش يشد الوراق باش نديروا العرس. وجاو عندنا واحد جوج ناس اخرين عاوتاني، والاخر اللي جا عندنا، حيت انا باش نقول لك راه ماشي كنتصاحب معاهم ولا، انا اصلا ديك المصاحبة وداك التخربيق خاطيني، ما عنديش مع داك الشيء. المهم غير معرفتي يعرفونا، جاو عندنا جوج الناس اخرين. صراحة ما عرفتش وتلفت، ما بقيتش عارفه واش نتبع هذا او واش نتزوج بهذا ولا هذا ولا هذا. ولكن هذا كتشاطي، هذا كنتي معاه، هذا اللي في اسبانيا؟ لا، ولكن تنهضروا في احترام، راه ماشي غير هضره عاديه، ماشي زعما بيناتنا شي حاجه. ايه، ولكن كتهضروا شحال ديال الوقت كتهضروا؟ راه من 2023. ايوا حنا راه عارفين الشاط. ما عرفتش الصراحه. لا، حنا كنعرفوا الشاط، راه كتشاطي، كتولفيه، كيولفك، واش كيفقتي، واش مزيانه، واش ça va، لا راه انا غادا للخدمه، راه اليوم كنت مشغوله، واش فهمتيني؟ وهو ما ربيتي عليه كبدا. الصراحة انا هاد الخطوة تاع الزواج خالتي، الصراحة عندي منها تخوف. حتى حاجة ما يعني مضمونه. بنتي، راه كاين اللي مزوجين، حتى حاجة ما مضمونه، كاين اللي مزوجين 40 عام وطلقوا. دابا انت يلاه صوبتي وراقك وهبطتي، شكون اللي خطبك؟ هو وشكون اخر؟ هو هو وناس اخرين كانوا بغاو يجيو ولكن انا حبستهم ما في المغرب؟ ما حتى هما في اسبانيا. وشحال ولكن عندك من بحال عام الشخص انتيا؟ الاخر تيعرف شحال الوالد عندك ديالي. شحال عندك من عام انت؟ انا عندي 32 سنة دابا. ومالك ملي كنتي في المغرب ما جاوك هذا الشيء كله؟ عاد ولاو جاو تا قطعتي البحر تحيد الثقاف، سبحان لا. الله. لا، بلاتي يا خالتي، نقول لك واحد الحاجه، حيت انا في المغرب خديت الماستر، ياك؟ فاش كنت كنقرا، فعلا فاش كنت كنقرا، فاش خديت الباك وداك الشيء، كانوا تيجيو الناس، ولكن كنت تنقول بلاتي خصني نخدم، خصني هادي، خصني ندير هادي، خصني، ما خصنيش نمشي نتزوج ونجلس في الدار. ولكن راه قعدتي عوام تما، راه يلاه جيتي لاوروبا. ملي شديت الماستر جلست شويه، صافي نيت ودفعت فيزا وجيت لاسبانيا. يعني انت مع من فاش ما كانوش كتشاطي؟ وفاش ما كانوش عندي الوراق، كانوا تيجيوني ناس هنا تيقولوا لي ندير لا لك كي شو الوراق. سمعي سمعي، كيجيو ملي كتجي، انا نقول لك واحد الكلمه، شتي ملي ما كيكونوش عندك الوراق وكتجي، واخا تكوني غير حارقه في طاليا ولا اسبانيا، كيجيوك. علاش؟ كيقول لك انايا خصني النومينه وخصني الدار وعاد نجيبها من المغرب، والله ما ناخذها هنا. واه فعلا. انا عارفه هاد المسالة هادي. كيقول لك انا خصني النومينات وخصني fiche de paie وخصني ال salaire يكون طالع عاد نجيب مرتي وكذا وكذا. اللهم هادي جاية حارقه، غناخذها غتمشي معايا للدار دغيا، غندير ولادي. يعني بحال كيجيو. ها باش كنقول لك انا واحد كان شاطي معاه 3 سنين ولا عامين، ماشي بحال واحد يلاه جا. واه فعلا. وحاجه اخرى عاوتاني، حيت حنا ناس شلوح. حنا شلوح والسيد من سوق السبت، يعني من العرب. ايه، من ودارنا العرب. بحال عندهم واحد التخوف، تيقول لك الناس راه واخا راه الناس فيهم طوب وحجر فين ما مشيتي، ولكن بحال ما يعني هاد شافوا الافكار التجارب هاد ديال شوفي الناس. شوفي، هاد الافكار الرجعية ديال هذا شمالي وانا غرباوي، هذا كازاوي وانا قنيطري، احنا شلوح وما الشلوح. لا ولكن خالتي راه وقعوا عندنا بنات تزوجوا لشي مناطق ديال العرب وتكرفسوا عليهم صراحه. لا لا، نقول لك علاش. انت دابا كتهضري على un autre cas كيديروا عندنا حتى في قنيطره، كيمشيو للشلوح حيت صبارات باقيين بريهيشات، كيجيبوهم لولادهم وكيتكرفسوا عليهم. بحال فاش كيديروا عندنا حنا في قنيطره، كيمشي الدري ولد مديني، كيكون مبلي بالحشيش ولا مبلي بالشراب ولا كذا، كتمشي مول العروبية ديال قنيطره وكتجيب دريه صغيرة وكتكرفس عليها، كتخدم عليها وعلى بنيتها اللي مقردات، وكيخرجوا ويدوروا. يعني كيديروها حتى حنا عندنا في قنيطره، شحال من واحد دارها. ولكن انت c'est pas le cas، انت راه c'est pas le cas. انت تبارك الله مرا مقردعه، طالعه في 40 عام، اش غيبروفيتيو فيك؟ فعلا. انت راه مرا مقردحه، يعني راه تبارك الله طالعه في 40 عام، ماشي شي يستغلوا فيك. راه ما بايناش فيا خالتي، راه اللي شافني. كنا ما بايناش فينا. تا انا دابا نركب سنان ونطلق لك شعري ونلبس لك غير داك اللبس ديال الدار، ما بايناش فينا، كنا ما بايناش فينا. نقول لك واحد الحاجه، شتي فاش جاو عندنا هذوك الناس وكانت واحد خالتي نيت هنايا حتى هي في اسبانيا، هي اللي كانت مقابلهم كتسخر لهم داكشي. ودابا انا فاش دخلت سلمت عليهم، شافوني، وباين الولد هو يقول ليها: واش هاد البنت فايته 18؟ واش دايزه في الكتبه؟ المهم حيت قليوله، فرحانة راسك حيت قليوله. لا ماشي. انا تخيلتك شليحه وقليوله، عليها خلعتي الراجل. ما فايتاش 18 ديال وحده ديتها تخدم تقابل واحد الشرفه، قالوا لي: no no، menores no queremos menores، ما بغيتش دريه menor. قلت لها عندها 32 años، قال menor. اقسم بالله وحده عندها 32 عام قليوله ديتها تخدم، قالوا لي: لا، les menores ما نقدروش نخدموها. moyenne، انا moyenne، ماشي ما رقيقاش. وملي قال لك ما عرفتي، يشوفوني تيقولوا لي. سمعي سمعي، هما الشلوح تيكونوا مقردنين، هما الشلوح ما كيبانش فيهم العمر. حنايا اقسم بالله الشلح هذاك مول الحانوت، كنت صغيرة وكيعطيني الفرفاره، وكبرت وليت قدي قدو. دا الحسين عندنا حنا، دا الحسين وسعيد مول الحانوت، اقسم بالله داك اللي كان كيعطيني الفرفاره وكيهزني كيحطني فوق. اقسم بالله كنت باقا صغيره، كان صاحب الوالد ديالي كيدينا الحانوت، كيعطيني الفرفاره هذيك العبوكول، كنفرفر بها وناكلها. كبرت وليت قدي قدو، وليت كنبان قد مرتو. المهم خالتي، اش بان لك دابا؟ نتوكل على الله ولا؟ وانا كنعرف اختي، اللي كنفهم انا في الدنيا هذاك اللي كنشاطي معاه هو اللي ناخذ، اللي كنفهم. يطلع شي ولد الحرام مقطر. شي حاجة مضمونه في الدنيا؟ On sait jamais. راه تقدري دابا هذا اللي تخافي منه يصدق هو ولد الناس. وحنا وكنا كنعرفو، انا كنعرف راه واحد صاحبتي كانت معاه 12 عام، العام اللي خداتو طلقات منه. حاجة ما مضمونه. دابا انت غير ما عمر جاك حتى واحد، ملي جاوك ثلاثة في مرات تصدمتي. لا لا، والله الا فاش كنت في المغرب كانوا تيجيو، لا. غتبقاي مصدومة تيمشيو. لا لا، فاش كنت في المغرب كنت نقرا في la fac، والله العظيم الا كانوا تيجيو. لا، حنا كنقولوا ملي ساليتي la fac. كنت انا دايرة راسي، واخا كنت كنقرا كنت باغا نجي لهنا. ايوا انت جيتي لهنا. واه، اما فاش كنت كنقرا في la fac كانوا تيجيو الناس، ولكن ما كنتش معمره. قالت وحده you never know، ما عمرك تقدري تعرفي، you never know. واش يا خالتي، والله الا شي انا ماشي من هذاك النوع اللي معمره راسها بالزواج، واخا حتى دابا ما وباقا متردده، ماشي زعما ملهوفه على الزواج. ولا شغلك هذا قعدتي تديري 40. العمر بلاتي. 30 سنة راه ماشي صغيره، ولكن ما وقعدي تديري 40، تديري 40 واختاري على خاطرك. ملي ما مزروباش، خلي لي مزروبات يقضيو الغرض، يتزوجوا على ريوسهم. المهم بعدا انا بغيت نقولها للبنات هنا في اسبانيا كاين الزواج، اي واحد كيبغي. حيت تنخاف خالتي، راه دابا انا علاش قلت لك متردده؟ حيت تنخاف، تتخافي تزوجي شي حد ما يستاهلش. ولكن راه ما كتعرفيش. لو كان كنعرفوا حنايا اللي كيستاهل واللي ما كيستاهلش، كاع ما غيكون طلاق. راه تقولي هذا هو وتصدقي مطلقه. راه ملي كديري الحسبيه غير كتخرجي على راسك. فعلا. فهماني ولا لا؟ واو. راه طاروا مع الطيور وقالت لك والله ما ناخذ الا ما كان هكا ولا ما كان هكا، راه كلشي ديال الله تعالى. واو. فهمتي؟ كنقولوا بسم الله وكنديروا صلاة استخاره وكنتوكلوا على الله. والصراحة صليت استخرت، ولكن مازال ما بان ليا والو. وراه اش غادي نقول لك بنتي، شغلك هذاك دابا انت قلت لك راه تصدمتي، مصدومة في اوروبا. قولي بسم الله وسيري ديري ولادك، راه la ménopause ولات كتجي على 27 عام. سيري تكمشي ديري ولادك، الله يسهل عليك بنتي. يلا. امين، شكرا شكرا على النصيحه. يلا. انا كنعرف كنشاطي مع واحد، غناخذ هذاك الواحد ملي ما لايقش ليا ما نجرجروش عامين ولا 3 سنين. هادشي اللي كنعرف، كنشاطي مع واحد واش ناخذ الاخر. حنا هادشي كما كنفهمو. خالتي كنشاطي مع واحد عامين، واش ناخذ هذا ولا هذا ولا هذا؟ كناخذ اللي كنشاطيو معاه ومجرجرين ومجرجرين. السلام عليكم شاف اسماء. السلام عليكم دريسيه، كي دايره؟ شداني الخلعه، شداني الخلعة اختي. علاش شدك الخلعه؟ علاش؟ ايوا اختي، le 7 مارس هي وصلات صافي. اه دغيا وصلات وصلات. الدريات اللي قبيلة كيقولوا لي بغينا نقطعوا، ها هي الشاف اسماء، دخلوا عندها وقطعوا عندها. يلا البنات، اللي مازال ما قطعتش معنا الافطار مرحبا بها، بقاونا les dernières places. البنات اللي مازال ما قطعتش مرحبا بها. رشيد كابيتال قالك ان شاء الله جاي، تحية لنوري. مرحبا الف نوري. مرحبا. يلا مرحبا بكم الدريات، مرحبا. راه اخر السبت صافي، السبت غير نهار من نهار من الجمعه ما نبقاوش نهضروا على الحفله. شكون اللي بغات تجي؟ voilà، ان شاء الله البنات، c'est الصالون le 7 مارس من midi jusqu'à minuit غيكون ان شاء الله الافتتاح ديال الصالون، مع 12 ديال النهار حتى 12 ديال الليل. تحية غيكون فيه للعوني محمد، تحية كبيره. واش مرحبا نهار السبت؟ بكم. اه السبت الدريات. السبت الجاي ان شاء الله البنات. يلا مرحبا خالتي.